السلام عليكم الاخوان. هاد العرض بالضبط راه تخربيقه، والله العظيم الدراري الا تخربيقه. انا جربت من دخلت ليه غير دابا عطاوه ليا وشريت منه، دوزت الطلبيه الاولى ودوزت الطلبيه الثانية، وملي جيت ندير داك الحساب ديالاش، الحساب ديال هاد 5% الاخوان اللي كاينه هنايا. قال لك اسيدي خاصك بحال قلتي مثلا كل commande دوزتيها مثلا 1000 درهم غيتنقص واحد 5% من 1000 درهم، بحال مثلا هي 50 درهم، هاد 50 درهم غتنقص من 842 وغتبقى غادي غادي غادي. يعني ملي جيت ندير واحد ال calcul خاصني الاخوان تقريبا باش نوصل لهاد 842 درهم خاصني ندوز واحد اكثر من 10000 درهم الاخوان. ما مسلكاش 100%. هاد العرض تخربيقه الاخوان. الدليل راه هو هذا، اما الطلبيات هانتوما الاخوان دوزت هاد l'écran هادي، راه هي درت ليها تم الاسترداد، رجعت فلوسي حيت ملي دوزت وجيت نكالكولي ما مسلكتنيش، ودوزت حتى ال commande الاولى حتى هي تم الاسترداد. تخربيقه بمعنى الكلمة، اللي غي يحط فلوسه في هاد العرض راه كيخربق الصراحة الله، اللي غيحط فلوسه في هاد العرض راه كيلوح فلوسه وصافي.